اليوم شلون جايب لكم خبر؟ خير يابا، شنو؟ راح نزوج اخوكم. ادري مو انا، كل خرا انت. معقولة يابا؟ شو مالك راح تموت؟ اي يما طبعا راح اموت. ليش؟ ابوي اول مرة يحكي هيك. هو هذا مال زواج؟ اكله خرا انت. يابا خلنا نزوج بداله. هو ايش عندنا تبديل؟ اسكت انا. يلا بعد شهر زواجك. بس يا راح تاخذونها بنت عمك غير شرفك بنت عمي خير. ولك شبيها يابا؟ بس خل تنزع الشال تطلع تشبهني ولا غير تخبل. وينك وما رعتها لحية؟ اسكت وناخذها الك. يلا امر لله. انا الك تريد تتزوج؟ الف مبروك الف مبروك. يلا زفوني. اطي مجال ابن الفقر. رونا انت فرحان؟ لا والله حزين. ليش ولك؟ طبعا فرحان، غير عرسي. ولك روني الحق مات جدي. شنو مات ابوي؟ اخوان اجلنا العرس. هاي شنو شكو؟ ولك روني مات جدي، خرب حظه الا هسه. ولكم بعد ما بيه حيل جدي، بس خلي يزفون وموت. لا والله الا هسه. يلا ولك انزع البدلة وانت حضر الشوادر. يما جونا خطار على الفاتحة. اي طب ابويهم هم حظه هذا ام داني. ولك يا جد كل خرا هسه شلون اعرس؟